سلام سلام زياد كال سراحونا له بزي جي سي سي وي بزي ليفل تخونم تصنخل تبل حقيا بزح عين سراح له كل الناس تخيلنا كنا ممهرنا لي وحكمنا نسرح انا قدني بزخونه سراحنا نجمر نا قد نفسنا نقال سلازلنا مالتي ግን ከይዕሽወና ምክንያቱ መብዛሕትኡ ግዜ ናይ ጉልበት ይስራሕ ኣወዳት ትኾንኩም ጉልበትኩም ትሰዩ ኣዋል ትኾንክን ከኣኒ በይንኽን ሲንግል ከለኽን ጥዕመክን ዳሕራይ ግን ቆልዑት ምስ መፁ ጥንስን ሕርስን ምስኡ ዘይከይድ ይኸውን ሽዑ እንዳዓበና እንዳኸድና ኣብ ክንዲ ዝያዳ እንዳደልደልና ንኸይድ እንዳዓበና እንዳኸድና ካብ ስራሕ ንወፅእ ማለት እዩ ቆልዑት ምስ ሓስካ ዝያዳ ሽዑ ደድልየካ ስራሕን ኣታውን ሽዑኡ ስራሕ ክትወፍር ዘይትኽእል ትኸውን ስለዚ تنسرحو سراح نجزيو كلكم وصلوا لنا سلازلينا جن بمدى بتحر 10 عام سي 5 سراح كلني تحر قال عام سي سراح زخوت لك الليلنا مع يقولوا لان الشيء ده تمهرنا دينا مويا عند حزنا نصنح بدحريو نعنا مسانا دخيل نسرح حدزي كلاي عب قاني ولا سينجل كوينا نتصامبر سينجل كوينا نبرنا نولدينا صباح نقول لك انا تمرت خوفريم سلازي اثنين تعدون انتي تعدي تاينا تمرتنا اذا عدي لنا تفلتنا صبوي لمنتاي مس ولدنا مدقناون قرب علي ملك نبلو لان اشتي مال ولا صدي انا لعلي عين فلت كن كان اشتيسي تفلتنا صبوي نلقنا منتان علي ملك نخنو بلولو سلازم معرت اندا سرحنا خلنا تنسرحو سرح اذا حراكم كتكفر لكم ناي قدن قلبكم كتغزو لكم كن معري خاني نمصاينان كابو حليف خاني دقناون علي ملك نبلولو كنفلطو تعدد صبويو يبل ثانك يو اي هوب بخمسة تردوا مالتي